أنا سلاح دار سليم آغا، ومعي رسالة من الوزير الأعظم بيري محمد باشا للأمير سليمان. لقد توفي سلطاننا سليم خان في ليلة 22 من أيلول بعد صلاة العشاء، وسلك طريقه إلى دار الحق ليعيش في جنات الخلد إن شاء الله. وعلى الأمير سليمان أن يستلم زمام الأمور ويكمل الطريق بعده. السلطان المبجل سليمان خان، سلالة علي عثمان، كل الملك العثماني بأمرك. الغداء، يلا قوموا. ألكسندرا، вставай покушай. ألكسندرا، вставай. Секолодней. Нея. Завершила. Вставай. ماريا، ألكسندرا، يلا على الأكل. هي الشوربة العثمانية الوسخة لا تشربوا منها. لك أنا بموت من الجوع ولا بحطها بتمي. وطي صوتك ألكسندرا. تعي لهون، قومي، رح تشربي منها غصبا عنك. لك اتركني، قيم ايدك الوسخة عني والا بموتك. ها؟ ما سمعت شو رح تساوي قلتي لي؟ قلت لك رح موتك يا وسخ. ألكسندرا. تفي. قلت لك رح موتك. لك عم تتجرأ وتضربني يا وسخ، بعد عني، قلت لك بعد. اربطها وحطها مي لا تعطيها. بترجاك نعمل شو ما بدك، لا تترجي، لا تترجي حدا، أنا بدي موت، خليهم يرموني بالبحر. لا تحلمي تموتي، انت هلا جارية للسلطان، رح توصلي على القصر غصب عنك، وإذا بده هو بموتك. لك إن شاء الله بيموت هذا السلطان وبينهد القصر فوق راسي. ارجعي محلك انت، وتختفي اسطنبول كلها. طول بالك. ست الكل، لا تنسيني من دعواتك ولا تحرميني من رضاكي. الله يوفقنا لنورجي العالم قوة العثمانيين وعدالتهم. بدعي لله يعزك ويطول بعمر تاجك وعمرك. أنا رضيانة عليك، إن شاء الله ربي تعالى بيوفقك. جهزت لك العباية، جيبوا عباية السلطان. خديجة، يا غالية، أنا سليمان، أبي السلطان ياووز سليم خان، وأمي السلطانة حفصة عائشة. ولدت بقصر ترابزون. أتيت بالفرح لعائلتي، وأتيت بالبركة والسلام لأهلي، ولكن أتيت بالحسرة لإخوتي. أورهان وموسى وكوركوت ماتوا بهجوم ظالم علينا، وعشت طفولتي كلها بحسرة. أنا سليمان الذي أخذ دروساً من أساتذة الروم، وكان عمري 6 سنوات فقط. أحب الجبال والنجوم والقمم العالية وتغوين الأرقام. بحثت عن العلم في اسطنبول وعمري 10 سنوات. أنا القارئ النهم الذي يسأل كثيراً والذي لا يقنع بأي جواب. أنا الذي يحفظ السر طوال العمر. تعلمت صنع المجوهرات لأتعلم الصبر. أنا الذي رأيت النور بالمعدن والحجر. أصبحت أميز بسرعة بين اللمعة الحقيقية واللمعة الزائفة من أول نظرة. أنا سليمان الذي لا ينسى الشيء الذي تعلمه. أنا سليمان أصبحت ولي العهد بعمر 16 عاماً، وكان بيدي حكم مانيسا. واليوم سأمشي لأتولى حكم الميراث الشريف لوالدي السلطان سليم خان. أنا الذي يبحث عن العدالة بكل خطوة يمشيها بحياته. أنا السلطان العاشر للإمبراطورية العثمانية. الحمد لله أن السلطان سليمان وصل بخير وسلامة. لو صار له شيء شو كان صار فينا يا بيري باشا؟ الله لا يقدر، ما فيني أتخيل هيك شيء. ما كان صار شيء يا باشا. ما بتعرفوا إنه السلطان سليم عنده ولد تاني؟ ولا لتكونوا نسيتوه؟ بس هو ممنوع إنه يقرب من عرش السلطنة. ولهلأ عايش منفي بالولايات الشرقية. هالحكي لا بوقته ولا بمكانه يا جعفر آغا. نسيان شو قال سيدنا يونس؟ في كلام بينهي حرب، وفي كلام بيطير روس. السلطان المبجل سليمان خان. مفتي السلطنة أدهم علي أفندي. الوزير الأول محمد بيري باشا. الوزير السامي فرحات باشا. الوزير الثالث أحمد باشا. الأميرال جعفر آغا. علامة بلاد الروم علي أفندي. قداسة البابا، هذا تقرير عن العثمانيين وفيه خبر مهم جدا. السلطان سليم سلطان السلطنة العثمانية توفي اليوم، وتولى العرش السلطان سليمان ولي عهده. هو سلطان شاب، أبوه بزمانه ربح حروب كتير كبيرة، وكان حكمه قاسي وكتير دموي، وكان هو السلطان الأقوى بالعالم الإسلامي كله. مات خليفتهم، خليفة الإسلام، أخذوا الموت، يعني مات سلطانه. وأخيراً خلصت منه لهالسفاح الدموي. Lolo دوبير أوجس كولوجيس بوتيبي ياتوشي ساسكوتشيلاس بيدو جابجا بينو ديسكا فينو سافكي تويودو زوراشت لاشتو ريست فينو برايت فاشت أوتت ستيس كريشيني. ماما سموتريت. وبيكي بيكو وإيميا أوتساي سينا سويك يكتاغو دوها. آمين. عليك! عليك! وليه؟ من المجرمين؟ عم تحكي عنا؟ والله إذا بسمع كلمة تانية رح كسر لك راسك. مو أنتو، مو قصدها، مو العثمانيين، التتر هن المجرمين. اعتذري يا ألكسندرا، لا تعندي، حاجة تعملينا مشاكل بقى. ألكسندرا، إذا ما اعتذرتي منهم رح يساووا لنا مشكلة إلنا كلياتنا. شو بده يصير أكثر من يلي ساووه؟ ما بقى يصير أكثر من يلي صار. قتلوا ماما وبابا وكل إخواتي وكمان ليو، قتلوا لي كل الناس يلي بحبهم، وفوق هيك باعوني جارية لقصر الكرم، وما اكتفوا بهالشي وردوا باعوني جارية لقصر السلطان العثماني. لك شو بدكم مني؟ خلصوني من هالحياة، موتوني مشان الله، ما بقي لي حدا بهالدنيا. مكتر الدبس ومقلل القطر، هيك ما بصير، هذا ما بيتقدم للسلطان. شيله من وشي، شيله، جيب حلاوة اللقطين بسرعة بسرعة. إن الله مع الصابرين. معلم شكري، وين صواني الحلويات؟ إذا ما بتحسن تساويهم اطلبهم من المطبخ الكبير. طول الوقت وأنت عم بتقلي إنه أنتوا المطبخ الرئيسي بالقصر وإنك بدك تساوي أكلات السلطان بإيدك، ما هيك؟ بس الظاهر إنه هالشغلة مو شغلتك. والله وبالله بخليك تسبح مو بس بالدبس، بالخل كمان. بدكم تجننوني انتو، لك شبكون؟ كلهم جاهزين سنبل آغا، كلهم جاهزين. بعد هيك بعد هيك وترتوني، العمى بعيونكم العمى. يلا تحركوا بسرعة، ما بدي اشوف حدا بلا شغل. بكفيها هيك، فك لها ايديها، خليها تقوم تغسل وشها. مو معقول نفوتها على القصر وهي بهالحالة. شو وصلنا؟ أخيراً وصلنا على جهنم تبع العثمانيين. شايف يا إبراهيم؟ شوي شوي عم نقرب من أحلامنا. بعد الحروب والدم والعذاب أخيراً وصلنا لهون وعم نحتفل. واللي جاي رح يكون أكبر وأعظم يا جناب السلطان، ورح تصير إمبراطور أشهر وأهم من الإسكندر يلي كنت عم تحلم فيه. يعني رح تكون إسكندر زمانك. هذا هو الحلم اللي تمنيناه. رح نشوف القدر شو مخبي لنا. تعالوا شوفوا، ليكو جابوا بنات جداد، بس شكلهم كثير مبهدلين. ما هيك؟ صفوا منيح، شدوا حالكم، جدي، ارفعوا روسكم لفوق ووقفوا منيح. هدول بأحسن الأحوال ممكن يقبلوهم خدامات ولا حركة. اللهم ما بدي اسمع أي صوت أبدا. يا بنات لا تخلوني اطلعها، يلا على غرفكم. مع مين عم بحكي؟ على غرفكم أحسن ما أقص لسانك أنت وياها. طلعي، هاي مو جهنم مثل ما قلتي. طولي بالك، لسه ما شفنا شي من شرهم. خدوا اللي اخترناهم على الحمام وخلي الحكيمة تعينهم كلهم. الباقي نزلهم لتحت وبكره الصبح منشوفهم. شيل ايدك عني، عم بقول لك شيل ايدك عني، شو ما عم تفهم؟ اسكتي، الله يلعنكم انتو وقصركم وسلطانكم. لك اسكتي، اتركوني. شو عم بيصير تحت؟ ومين قليلة الأدب يلي عم تصرخ هيك؟ الموت أحسن لي. هدول البنات اجوا هدية للسلطان من الكير. أنا ما بدي أعيش هون، اتركوني. حاجة تعيشي. جيبوا لي إياها وأنا بعرف بحاسبها. كأنك شارد كتير بنجوم يا إبراهيم. خبرني لشوف شو عم بيقولوا لك. الوزير الأعظم بيري باشا بده يشوفك يا مولاي السلطان. خليه يفوت. حسب القانون القديم جيت لحتى رجع لكم الختم الرسمي يا مولاي السلطان. أنا بدي إياك تضلك أنت الوزير الأول يا بيري باشا. أنت خدمت السلطان ياووز سليم بأمانة سنين طويلة، وهالدولة ما بتستغني عن أمثالك. بتمنى منك يا بيري باشا أنك تضلك عم تخدم هاي الدولة. تمنياتكم أمر بالنسبة لإلي، والله يطول عمرك. كمان في شغلة تانية بيري باشا. شاهنجي إبراهيم البرقلي أكيد بتعرفه. أنا عينته المسؤول الأول عن جناحي، وليعلم الجميع. وينك يا فريال؟ عايشة، تعوا معي تفقدوا الغرفة الخاصة مرة تانية، بدي كل شي يكون تمام. ماشي؟ يي شو محظوظة، رح تشوفي غرفة السلطان. يا ريت لو فيني اجي معكم. يلا لشوف، تحركي انت وياها. يا لطيف شو بتقروا. عايشة شو عم تستني؟ يلا يا فريال، يلا يلا تحركوا بسرعة انت وياها. Նիկրեչի, զասկնիս, սպակորցիա։ Меня циклон привезли в этот османский ад. Спасите, помогите. Видно, что вы сильная, богатая женщина. Скажите атом, что вы оставили меня, а то убью себя. انت ملك السلطان سليمان هلأ، هو يلي بيقرر موتك أو حياتك. إياه خدوها. بس أنا ماني ملك لحدا بالدنيا، ومستحيل كون جارية. اتركوني، لك اتركوني، شيلوا ايدكن عني. لا تواخذيني مولاتي، أنا بوعدك ربيها لهالبنت. إذا تمردت أو حاولت تكبر راسها عاقبيها وما تقصري معها. انت خليكي. شو اسمك؟ عايشة مولاي. افتحي افتحي تمك لشوف. فكيها. افتحي عيونك، افتحي تمك. ايه افتحي منيح. فكي. تعي لعندي. بعدي عني والا بقتلك. ها نحن ما لنا حيوانات. بعدي ايدك. عدي. عم قلك بعدي عني. عدي لشوف، عدي لشوف، انا اللي بقتلك. عدي. رح تندمي. عدي. كني بقى، كني. قيمي ايدك. شو اسم هالبنت هي؟ عدي. ألكسندرا. اسكتي. هي من روسيا. فيك تروحي. حملتني حملة تقيل يا أبي. خايف كون ظالم ولطخ إيدي بالدم. خايف من قوة وسلطة الحكمة تخليني انسى ضميري وأخلاقي وإنسانيتي. خلي روحك قريبة مني يا رب، ساعدني وقف جنبي يا الله. ولدت بمانوليس من أب رومي، أمي صوفيا الفندقية. خطفوني من بارجا وعمري 10 سنين وصار اسمي إبراهيم. نسيت شو كان اسمي قبل، نسيت كيف بينلفظ وشو معناه. النسيان نعمة، وإلا بيضل القلب بيتعذب وروحك بتحن للأرض يلي مشيت عليها أول مرة بحياتك. مولاي، تركتك حتى تستريح وتوقعت تكون نمت. إذا ما شميت هوا البوسفور ما بقدر نام. أنت متضايق من شي؟ إذا في شي مضايقك قلي. وشو ممكن يضايقني؟ أنت منحتني اليوم شرف كبير ما كنت أحلم فيه، وإن شاء الله أكون عن بس أنا في طلب بدي أطلبه منك. أنت بتأمر يا مولاي. صار الوقت لحتى يصير عندك عيلة يا إبراهيم، ولا نسيان حالك؟ بس أنا عندي عيلة. كيف يعني عندك عيلة وأنا ما بعرفهم؟ أنت قبل شوي قلت إني أنا مثل أخوك، ولا سحبت كلامك؟ لو فيني اختار أخ أكيد ما بختار غيرك. يلا يا بنات تحركوا بسرعة، بلا كسل، يلا بسرعة، أسرع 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 من هيك، يلا يلا اشلحوا من رجليكم هون برا، يلا كلكم فوتوا لجوا، تحركوا بسرعة، شو بدكم عزيمة؟ اسمعوني منيح، هلا بتلبسوا ثيابكم وبتناموا، وبكرة رح يعطوكم ثياب جديدة. فهمتوا شو عم قول؟ يلا يلا. انت يا ألكسندرا شو ما بتفهمي يعني؟ كسر لك ايديكي ها. شيليهم من على الأرض. طلعوا فيني وافهموا منيح، أنا ما رح أتساهل مع أي وحدة منكم. هذا القصر قصر توب جابي، قصر السلطنة العثمانية، وكلياتكم هلأ ملك للسلطان سليمان المعظم. والست يلي حكت معك روسي هي أمه للسلطان، أمه لسلطاننا كلنا. وهي من وين بتعرف لغتنا؟ هي بنت كرم خان وكيراي خان. ما اجت مثلكن جاري على القصر، اجت سلطانة محترمة. يلا الكل على النوم، يلا تعي معي. نحن كلياتنا اجينا لهون جواري، بس انتي اذا بتحطي عقلك براسك ما رح تضلي جاري. بتعملي منيح وبتسكري تمك وبتعقلي. كل البنات يلي شايفتيهم عم يتجهزوا للسلطان، بس اذا بيختارك وبتقدري انك تساعديه، واذا بيصير عندك ولد منه بتصيري انت السلطانة، ووقتها بتحكمي العالم. يلا. شو قالت لك ألكسندرا؟ ما قالت أي شيء. يلا خلينا ننام. كأنه جروحكم كلها شفيت. متمنية أكون معكم. أنا مو قدرانة أتحملهم. هدول الناس اللي هون سيئين كتير. خدوني معكم. ما فيك تجي معنا ألكسندرا، انتي لازم تبقي هون مشان تنتقمي لنا. انتي لازم تعيشي وتقوي أكتر. في شغلات لازم تساويها، وكل ما بتقوي أكتر نحن رح نرتاح أكتر. ليو وين راح؟ ليش ما اجى معكم؟ ليو مو موجود من وقت طويل، ما شفناه، ضايع. أنا خسرتكم كلكم، لا تتركوني لحالي، ما فيني أتحمل. لا بتقدري، بنتي قوية كتير. نزف الدم لازم يوقف، وعيسى المسيح رح يحميكي. أليكس، ألكسندرا فيقي، أنت عم تحلمي. قومي اهدي. يسوع المسيح. اجى ليساعدني. أنا متأكدة. أنا إبراهيم اللي أخذوه من بارقا وعمره 10 سنين. معقول أقدر أرجع؟ بس لوين بدي أرجع؟ على أي مكان بالضبط؟ ليش بيقدر الإنسان يرجع لورا؟ ولا هو متعود يمشي على طول لقدام؟ يا ترى المكان اللي جيت منه لساته موجود؟ إذا شفته يا إبراهيم تعرفه؟ ممكن يكون قلبك دليلك. يا ترى معقول تقدر تتذكر الطريق اللي مريت فيه وترجع عليه مثل أبطال الحكايات لتلاقي بيتك؟ ولا أنت نسيت أصلك وكل ماضيك، نسيت المكان واللغة والدين، أنت ما فكرت ترجع أبداً. يا ترى الرجعة رغبة ولا هي حاجة يا إبراهيم؟ راح مر على ست الكلب الأول لآخذ الرضا. الكل يقطع الصوت. خلص حاجتكن ولدني بقى. اعتباراً من اليوم رح تبلشوا تتعلموا، وكل يوم رح تروحوا على المدرسة تدرسوا مشان تصيروا جواري فهمانين وحلوين وأخلاقكن عالية. إذا بتتعلموا كل شي بينقال وبتطبقوه منيح حسب الأصول، هالقصر رح يكون جنة بالنسبة لكم، وإذا لا رح يكون جهنم وبئس المصير. إن شاء الله تكونوا فهمتوا علي. يلا صفوا بالدور، يلا. برافو عليكن. حني راسك لتحت. إن شاء الله تكوني فهمتي الحكي. نزليه أكتر يا بنتي. فهمتي؟ أي فهمت، تمام. ست الكل، جيت اكسب رضاكي قبل ما بلش يومي. يا عمري انت يا سليمان، على طول انا عم ادعي لك. روح الله يوفقك ويحميك ويديم عزك ومجد دولتك. هي دولتنا ومجدنا كلنا. ما قلت لي امتى رح تجي ناهد دوران وحفيدي مصطفى؟ اشتقت لهم كثير. انا امرت يجهزوا لهم جناحهم. صاروا على وصول. ناهد حبيبتي، بدي خلص الخاتم. ما رح اتركك. معقول خاتمك الزمرد اهم مني؟ لا. إذا مطولين لنوصل خلينا نوقف نلعب شوي. ما بقي كتير مصطفى، سفينتنا عم تستنانا، رح نرفع الأشرعة الكبيرة والهوا رح ياخذنا بسرعة على اسطنبول. أنا اشتقت لبابا كتير، واشتقت كتير لعمو إبراهيم. إبراهيم عم يستنانا هنيك مو هيك؟ عم يستنوك بابا، ستك السلطانة حفصة وعمتك السلطانة خديجة، كلهم بيكونوا عم يستنوك. طيب القصر يلي باسطنبول أكبر من قصرنا؟ مزبوط يا مصطفى، هو كبير كتير. قصر توبكابي أكبر قصر بالدنيا، ومليان كله ذهب وألماس ومجوهرات. هاد هو طابق المحظوظين. شو يعني؟ يعني إذا عجبتي للسلطان بتصيري فوق، ووقتها بتكون أمك داعيتلك. بس العاقلين ويلي بيفهموا هنن يلي بيمرقوا. يلا قدامي انت وياها. سليمان خان. يلا الكل يصف. دستور. بسرعة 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 بسرعة، يلا صفوا. احنوا روسكم وحيوا. سلطان سليمان. سليمان. درة، سنبل. حاضر مولاي. خدوا هي شوفوا شو بها. سندس تعال. مولاي، القاعة طريقة من هون. أنا شو قلت لكم؟ ما قلت لكم احنوا روسكم ولا تطلعوا لفوق أبداً؟ ما بكفي إنك اطلعتي فيه ولفظتي اسمه للسلطان، لا فوق منه وقعتي بين إيديه كمان. أخ، بالفعل أنت وحدة ما بتخجلي. مين أنت لحتى تلفظي اسم السلطان وتنادي له هيك سليمان حاف؟ ولك مين أنت حتى تدوخي على إيد السلطان يا قليلة الترباية؟ بس تخلص جولة السلطان بتشوفي عقوبتك. Как на лице очень привлекательная. Бригнулас. Сумасшедшая Алекс. Как ты потеряла сознание? Ведь что в каюте я как на потеряла сознание. Вставай. سلطاننا سليمان جاي وجايب البرجلي معه. شلون بيخلي إبراهيم البرجلي يصير إيده اليمين يا بري باشا؟ أنت كوزير أعظم ليش ما قلت له ما بصير؟ أنت من حقك إنه تحاكيه. وقت اللي بتترفع لرتبتي يا باشا ابقى أنت قل له هالحكي. بعدين مو أنت كمان بتكون صهره؟ وأنت فرحات باشا ليش ما عم تحكيه؟ استغفر الله يا بيري باشا، فهمتنا غلط. تعال معي يا حسان، أنت كنت صديق أبي العزيز وحافظ أسراره. بدي أحكي معك على انفراد. الشاهين تبعك عالي كتير لفوق يا إبراهيم البرجلي، ما هيك؟ وبعد ما كنت الشاهنجي صرت إيده اليمين للسلطان، وراح تحمل واحد من الأختام العثمانية الأربعة. هي هي رغبة السلطان، وبتعرف نحن عبيد مأمورين، علينا التنفيذ وبس، مو هيك؟ وبيعرف يحكي كمان. برأيكن هيك ناس بيوصلوا للحكم ولا رح ينقطع عليهم الطريق؟ اللي شلون مات؟ الحقيقة هو ما غاب عن الوعي أبداً، ضل صحيان، جهز حاله للموت، وطلب مني ضل اقرأ له قرآن لآخر نفس بيتنفسه. إن شاء الله مسواه الجنة. سأل عني شي؟ طول الوقت كان عم يهلوس باسمك يا مولاي. كان عم يجهز أسطول من 200 سفينة مشان حملة رودوس بقيادة جعفر آغا، وكان السلطان سليم عم بيقول ما رح نرتاح بالبحر المتوسط إذا ما أخذنا جزيرة رودوس بالكامل. وهو تصرفات الأميرال جعفر آغا كانت عاجبته؟ انتهاكاته للقانون كانت عم توصلني بالتفصيل وأنا بمينيسا، وبعرف الظلم اللي مارسه على التجار المصريين واللي عمله بالفلاحين الروم، وبتعرف شو ساوى بأهل تبريز. جاوبني يا حسان، معقول نحقق العدل ونحن عم نتغاضى عن هيك تصرفات؟ معقول نحن نحكم الناس من دون ضمير ووجدان؟ مزبوط، مو معقول يا مولاي. في عندك شي تاني بدك تقلي إياه؟ ليش بيكونوا طولوا هيك؟ شو عم يحكوا كل هالوقت؟ انتو يا مولانا بتعرفوا أكتر مني شو هو الشي الصح. ايه طبعا بعرف يا حسان، وبعرف شو لازم أعمل. 27 28 29 30 30 ذهبي. يا آغا، هذا الشهر المصريين ما دفعوا كامل المبلغ المستحق، في نقص 30,000 قطعة، وقالوا لنا خدوا روحنا لأنه ما في شي نبيعه. روح لعندهم بسرعة وخليهم يكملوا النقص، وإذا ما رضيوا يدفعوا عاقبهم واحرق كل شيء. وبتخبر القاضي إنه التجار رفضوا يدفعوا يلي عليهم وحرقوا السوق. يلا. رح نعلمكم اليوم طريقة الوقوف والانحناء. يلا الكل يقوم من محله بسرعة بسرعة بسرعة. يلا قوموا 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 بسرعة، شو لساتكم عم تستنوا؟ ايوه. وهلا اول شي رح تساووه انكم تمسكوا كفوفكم ببعضهم. ممتاز. وبعدين بتنحنوا وبتخلوا ظهركم مستقيم لقدام. انحنوا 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 انحنوا، كمان بدون ما ترفعوا روسكم رح اتفقدكم الكل ظهره مستقيم. انحني اكتر. ايوه ايوه الكل مستقيم، شوي لسه. ممتاز. رح نشوف. يلا هلا وحده وحده. يلا بنتي ضمي كفوفك لشوف. ممتاز. انحني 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 انحني، كمان شوي كمان شوي. ايه بنتي ايه لسه شوي. انحني انحني اكتر. يلا. يا ترى شو هو اخر شيء انا علمتك اياه اليوم؟ شو اخر شيء تعلمتيه يا بنت؟ المحظورات. مو قلت لكم انه الشرود ممنوع يا بنت؟ ايه قلت. كتير منيح، لكان خلينا نكمل من عند المحظورات. هلأ المحظورات: صوت عالي ما في، اختلاس النظر ما في، حكي عن الناس ما في، عصيان أي أوامر ما في، رجال ما في. فهمتوا كل شيء؟ قول. وهدول شو عم يساووا هون؟ ايه بس هدول مسمح لهم لانهم مانن رجال. مانن رجال؟ هدول خدم الحرملك، يعني مخصيين. ماشي. كأنكم صايرين عم تضحكوا كتير، ما بتنتركوا لحالكم منوب، دغري بتصيروا بتضحكوا. هلأ خياطين القصر عم يستنوكم وبإيديهم مقصات، يلا تعوا معي لشوف، الحقوني. يلا روحوا. بالأول حابب اسمع الدفتر دار. قل لي يا دفتر دار، الخزينة السلطانية شو وضعها هلأ؟ بفضل جهود المرحوم السلطان سليم، خزينة الإمبراطورية العثمانية مليانة يا مولاي، والقيود اليوم عنا بالخزينة هي 6,380,530 قطعة، والدخل السنوي 11 مليون قطعة ذهبية يا مولاي السلطان. خزينتنا المليانة بتدعمنا بتجهيز الجيش لمتابعة الحملات العسكرية. وزع 3000 ذهبي للانكشاريين من ال5000 تبع المكافأة، وال2000 الباقيين بتوزعها زيادة على الراتب. وهلأ بتعرفوا ليش حطيت هالخريطة على الأرض؟ لأنه حبيت إنه نفرد العالم تحت رجلينا ونشوفه من فوق. نحن ما رح نبقى إمبراطورية بلقانية وبس، خيولنا رح تزحف على كامل أوروبا، بلغراد، بودين، فيينا، روما، وسيوفنا رح تنغرز بنص قلب كل عدو بأوروبا. وعيوننا رح تضل على الشرق، حدودنا رح تتخطى بحيرة هازار إن شاء الله. وبعون الله وبقوتكم المطلقة رح يتحقق هالشي يا مولاي. الملك إسماعيل مانو خصمي، أنا خصمي شاركان وفرانسوا وهنري تودور والزعماء اللي قاعدين بالفاتيكان. هدفنا الأول رودوس. البحر الأبيض رح يصير بحيرة عثمانية، ما حدا رح يقدر يفتح فيه شراع أو يرفع علم بدون علمنا. نحن رح نكون الرياح والأعاصير والصواعق. Посмотри. Эта красивая девушка. Эту и ночь не стала. Санжойс سلطانة. Они занимались любовью؟ Да. الروسي ممنوع هون، احكوا بالعربي. يلا يا بنات، خلص وقت الأكل. شو عجبك السلطان؟ كان لطيف معك؟ شو صار في ولا؟ شو بدي احكي لك؟ لا احكي لك شيء مثل الحلم، عن جد بجنن. ان شاء الله يكون صار في ولد. طول الليل عم بدعي اني صير حامل. ايه هو السلطان عنده زوجة كتير حلوة وعنده ولد منها اسمه مصطفى، وهي اسمها ناهد دوران. وزوجته موجودة بالقصر؟ أكيد رح تيجي من مانيسا عن قريب. يلا عائشة. سليمان. تأمرونا بشي يا مولاي؟ أنا راح أشتغل شوي يا إبراهيم، فيك تروح. بكرة أول اجتماع وزاري لإلكن، والكل رح يكون متحمس للقرارات اللي رح تتخذوها. برأيك العالم رح يكون جاهز لقراراتي؟ والعثمانيين رح يكونوا جاهزين؟ نظرات السلطان سليمان مثل نظرات أبوه، تقول كأنه فهد وعم يتطلع فيك. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بعون الله تعالى رح نبدأ الاجتماع الوزاري للسلطنة العثمانية. هذا العرش وهذا الحكم ليسوا أقوى من أحكام الله وحدوده. القرآن الكريم يأمرنا بالعدالة والعمل بالحسنى، وعدالة العثمانيين وعدالة السلطان سليمان سوف تكون حسب القرآن. بالنسبة للعائلات المصرية التي تهجرت بالقوة وتشردت هي وأبناؤها وعانت الأمرين من هذا الشيء، نحن أخذنا قرار بالسماح لهم بالعودة متى شاءوا، يعودون مكرمين والكل سيحصل على حقه. كما سمحنا لتجار إيران وتبريز بالتجارة بالحرير. والخسائر التي تكبدتها الناس سوف تعوض، وأي شخص تجرأ وأذى وعذب الناس سوف يحاكم ويؤخذ القصاص العادل منه الذي يقرره الشرع والقرآن. والقرآن ينهينا عن العمل بالمنكر ويحثنا على العمل بالمعروف ويأمرنا برفع الظلم عن الناس. ولأجل ذلك كل شخص أذى المصريين واستولى على أموال وأملاك الناس بالقوة وأراق الدم وأكل حرام سيعاقب كعقوبة قائد البحرية جعفر الذي سيحاكم بأقرب وقت على كل ما اقترفته يداه. مولاي الرحمة يا مولاي الرحمة، أنا بريء يا مولاي، رأف بحالي، هالشي كله افتراء يا مولاي، الرحمة مولاي الرحمة، بترجاك ترحمني، أنا ما غلطت يا مولاي، مولاي أنا بريء أنا بريء، مشان الله يا مولاي، مشان الله يا مولاي، أنا عبدك المطيع، أنا بريء، كن ساعدني يا برجلي، ساعدني والله رح صير عبدك، ساعدني. لازم تتحمل نتيجة اللي سويته يا جعفر آغا، لا تبكي وارفع راسك ولا تترجى، هي عدالة السلطان سليمان وما حدا بيقدر يغيرها. كله كذب وافتراء، أنا بريء يا برجلي، بريء بريء بريء. رح تكون مهمتك هي تعليم البنات بالحرم لك يا درة. شو صار ببنت الكيرم المجنونة؟ اللي عم تتجاوب معك؟ البنت طايشة بس عم تتعلم بسرعة، ذكية وفهمانة. ما بيهمني ذكاها، بيهمني تكون مرباية درة، لا تعطوها وش أبداً. ممكن جمالها يشفع لها. الجمال ما بيدوم يا خديجة، البنات الحلوين كتار. المهم البنت تكون مرباية وبتفهم شو يعني احترام. خير يا سنبل. مولاتي السلطانة، فخامة السلطان سليمان اتخذ قرار وعممه على الجميع، بده يقطع راس الأميرال جعفر آغا. ابني حكيم وقراراته رح تكون حكيمة، وهو بيعرف شغله منيح، أنا بوثق فيه. سنبل، بدي منك تجهز لي المسا سفرة مرتبة لفخامة السلطان، وما بدي شي يكون ناقص، وجهزوا له أجمل الجواري لهالسهرة، سهرة رقص وغنى. خد إبراهيم معك لتختاروا الجواري، اختاروا الحلوين بس. على القماش الهندي. قرب لهون يا حباب. الكل يسمعني، السلطان سليمان صرف لنا مكافأة 3000 ذهبية، هلا فيكم تروحوا تستلموها، وكمان 2000 ذهبية زيادة على الراتب. عاش السلطان، عاش السلطان، يحيى السلطان، عاش السلطان، عاش السلطان، عاش السلطان سليمان. والله روحنا طلعت من البيع بالدين. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. اوه صباح الخير شكري آغا، تفضل نورت والله. جيبوا لي العصير والفطاير. يلا بسرعة جيب عصير وفطاير وانتوا يلا روحوا شوفوا البرغل والرز بسرعة. آغا هدول اجوا اليوم الصبح وقلت لك اياهم. عم تكذب، هدول صار لهم 3 ايام، عرفت من الدم اللي على رقبتهم. لا وما بكفي انك عم تكذب، كمان قايم السودا ومخبيها. روح جيب السودا وتعال ركض. حاضر آغا. يلا. السلطان طلعت قراراته أصعب من قرارات أبوه. أول ما بدي براس جعفر آغا، يلي بعده راس مين يا ترى؟ يعني أنت ما كنت بتعرف بقراره هاد؟ أبداً. وقت اللي طلبني سألني عن أبوه، استفسر مني عن أكثر من شغلة، وسألني إذا أبوه تعذب بموته. سألك عنا؟ يعني ما سألك عن شيء تاني؟ ما سألني عن شيء تاني. بهي الطريقة بتمسكوا الإبريق، اطلعوا، بتمسكوه من إذنه بحركة لطيفة وبتحنوا ركبكن على أقل من مهلكن. تمام. طبعاً بإيديكن الاثنين بكل هدوء وشوي شوي بتنحني. تمام. جربي انتي بكل هدوء، الأصابع مضمومة. بس يا بنات. مين هي؟ هي من الكيرم، المجنونة ألكسندرا. من الكيرم؟ من روسيا، بنته للبابا تبع الأرثوذكس. ايديكي على الإبريق شوي بس، الأصابع مضمومة. أرثوذكس ما؟ أرثوذكس، عصابات التتر هنن يلي خطفوها، باعوها لقصر الكيرم ومن هنيك جبناها. لو تشوف كيف كانت أول ما إجيت، قليلة أدب كتير ومانا مرباية، بس هلأ عم تتحسن لأنه عم ربيها على إيدي أنا. ايه جهز لي إياها لنشوف تربايتها. ألكسندرا؟ ايه، واللي جنبها هديك القصيرة؟ ايه، هاي اللي دايرة ظهرها إلنا وما عم تطلع فينا أبدا. ايه هاي الثانية رفيقتها. يا مهرج تعال اشرب لك شيء قبل ما تنكسر ايدك كمان. تعال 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 هون، تعال حدي. سلامتك، شو صاير لك؟ ما في شيء، وقعت، بس هدول عم يتسلوا فيني، ضايقوني. شو طمني، شلون الوضع فوق؟ كويس. ليك شوف لي هي، الاسطول وصل على المضيق، وعربيات المدافع طلعت على الطريق من قصر البرونو، عم بيستنوا السلطان سليمان ليطلع بحملة جديدة، والانكشاريين عم يجتمعوا بساحة اللحمة هون. جيبوا للمهرج شيء يشربه. لك كتر خيرك. يسلموا ايديك، عم بتعذب حالك، بس هدول بيفيدونا بشيء؟ رح ساوي سليمانية، ورح اسجل كل شيء عم بيصير بهالبلد يوم بيوم. السلاطين بتروح وأنا بروح، بس هدول بيبقوا للتاريخ. فهمت علي شكري آغا؟ آخر أخبار السلطان سليمان للرعية. السلطان سليمان وبعد المشاورات أمر بقطع رأس جعفر آغا. جعفر آغا سوف يعدم اليوم، وأيضا عفى عن كل التجار المصريين، وسمح أيضا بتجارة الحرير. يعيش يعيش فخامة، يعيش يعيش فخامة السلطان. ماما هذا القصر كتير كتير كبير، هذا القصر كلياته إلي ما؟ ايه حبيبي كله إلك، هذا القصر تبعنا. بس هالقصر كبير أنا بضيع فيه، إذا ضعت شلون بلاقيكي؟ أنا رح ضل على طول جنبك يا حبيبي، لا تخاف. يلا نفوت، ستك بتكون ناطرتنا. أمرت السلطان الأم بتجهيز حفل كبير على العشاء لفخامة السلطان، ورحنا أنا وسنبل اخترنا لك جاريات من كيرم ليسلوا فخامتك، بيناتن الروسية ألكسندرا اللي شافتك وأغمي عليها هداك اليوم. بس ما تكون أنت حكيت مع الجارية؟ لا، معقول أعمل هيك؟ بس سنبل حكالي كيف جابوها من الكيرم. من الكيرم؟ مولاي، وصل الأمير مصطفى وهو هلأ بجناح السلطان الأم. الحمد لله على سلامته. هلأ وصل ابني، بعدين بنحكي باركلي. مصطفى حبيبي، لو تعرف شو مشتاقت لك يا قلبي، يا عمري انت. مصطفى، وانت ما اشتقت لي؟ بلا كتير. بابا وينه؟ بدي شوفه هلأ هلأ. بتشوفه بعدين حبيبي، بابا مشغول كتير هلأ. مو هيك عمته خديجة؟ ايه يا مصطفى، أنا بأمركم تاخذوني فورا لشوفه. أه؟ هذا القصر كله لإلي، والكل لازم يسمع كلمتي. شو هالحكي اللي عم بيقوله ابنك؟ هذا الكلام بتعلميه لطفل عمره 5 سنين؟ شو هالجرأة؟ عفواً، بعتذر منك جلالتك. تعال هون مصطفى، تعال. هالقصر ما له إلا مالك واحد، وهو حضرة السلطان سليمان خان. يلا عيدها وراي. السلطان سليمان خان حضرة تيتي. ما بدي اسمع هالحكي مرة تانية. يلا هلأ روح العب برا، خدوا الولد لشوف. هو حكاها بشكل عفوي وما كان قصده شي جلالتك، أرجوكي سامحيني. الأمير مو هيك بيتربى أبداً يا ناهد، مرت السلطان لازم تكون حكيمة. هدول البنات جداد، شوفي لبسهم شو مبهدل. شوفي لبس هدول البنات شو حلو وتقيل، ولابسين مجوهرات كمان. جد كتير حلو. نيالهم هدول البنات المدللين بالقصر، بيناموا وبيفيقوا على ريش نعام. إيه ما كتير حلوين. وللأسف نحن طلعي على حالتنا. ما بتعرفي بجوز نحن نصير مثلهم. وصلوا اليوم على القصر مرت السلطان وابنها. السلطانة ناهد دوران حلوة كتير. وأنا شو بيهمني، إن شاء الله كلياتهم بيموتوا. لا تقولي هيك ألكسندرا، هالحكي ما بيصير هون. ليكن اجوا، إن شاء الله ما يكونوا سمعوا شي من اللي حكيتيه. انتي وكمان انتي. ماريا، ألكسندرا، امشوا معي فوراً. ليش نحن شو عملنا لتاخذونا وتجازونا؟ يلا قدامي. هاي الليلة عندكم شغل كتير، رح ترقصوا للسلطان سليمان. أكيد بتعرفوا ترقصوا وتغنوا مو هيك؟ اطلعوا، الرقص كتير سهل، بتتحركوا بكل سلاسة وانسياب وعفوية. خلي كل قطعة تتحرك بجسمك، والأهم الإيدين. يلا قدامي انتي وياها، يلا. مصطفى. بابا. ابني حبيبي. آه يا عمري حبيبي، اشتقت لك أنا كمان اشتقت لك مصطفى. الحمد لله على السلامة، اشتقت لكم. ونحن اشتقنا لكم مولانا. بابا إبراهيم وينه؟ أنا بدي أشوفه. مو هلأ حبيبي، هلأ أنتوا أكيد تعبانين من السفر، روح مع أمك ارتاحوا وبعدين بنحكي. كوثر، مصطفى صار لازم ينام. عم إبراهيم جاي هلا هو وبابا، أنا ما بدي نام. وطي صوتك مصطفى، راسي عم يوجعني. شو كوثر ما سمعتي؟ يلا مصطفى. أنا بأمرك تتركيني هلا. أمرك يا أمير، مثل ما بدك يا باشا. حبيبي أهلا وسهلا. مصطفى كبران ما شاء الله، بدك ساعدك بأي شيء؟ لا. بلا ما تنكسر بإيدك، اتركيها غالية. إذا بتحبي ببعت ورا كم جارية لحتى يساعدوكي بترتيب أغراضك. ما في لزوم. هاي الليلة رح تقضيها لحالك. نحن عم نحضر حفلة فخمة للسلطان، فيها موسيقى ورقص وكل شيء. اليوم قلتي؟ هي فكرته؟ السلطانة الأم هي اللي أمرت بهالشي، شو ما عرفتي؟ يا بنات شو قاعدين عم تساووا؟ تعي خدي هدول من ايدي، يلا بسرعة تحركي. بما انه ما بدك مني شي فخليني روح، تصبحي على خير. جناحك ريحته حلوة كتير. في شي يا ناهد دوران؟ اطلعوا واتركونا لحالنا شوي. احكي لي، هاتي لشوف. السلطان الليلة في عنده حفلة. ما لازم هي الليلة تكون إلي؟ هذا الشيء هو اللي بيقرره. انت بتضلي ام الامير واكثر وحده بحبها السلطان. في 1000 وحده بتتمنى تاخذ مكانك وتصير سلطانه. لا تتدللي مثل البنات الصغار، والا رح تنهز مكانتك بهالقصر. لهيك حطي عقلك براسك وقعدي بجناحك مثل أي سلطانة متزنة. مو قصدي زعلك مني، عفو جلالتك. ما بتزعلني هيك شغلات صغيرة بنتي. بدي إياكي تنامي منيح، بكرة يوم حلو. منديل السلطان حلو كتير. انتبهي عليه منيح ولا تضيعيه، لأنه بكرة المساء بفضل هذا المنديل رح تنفتح لك أبواب السلطان. ما فهمت ليش، شو في بكرة المساء؟ احكي لها فريال. السلطان حيكون بانتظارك في خلوة بكرة المساء. خلوة؟ رح تقضي ليلة مع السلطان. لا تتغابي، مفكرة ما شفتك كيف كنتي عم ترقصي لحتى تلفتي له نظره؟ بلا ألعيب الجارية المسكينة ألكسندرا. ألكسندرا، السلطان انسحر بحركاتك ورقصك. والله أنت مو سهلة أبداً. هذا حسد ولا غيرة؟ من يلحق الأذى بالأسطول ويقوم بالإبادة الجماعية ويقتل أصحاب الأراضي ويأخذ مالهم، ومن يتجرأ على خيانة الدولة العليا هو شخص ليس من أشراف الجيش العثماني أبداً، ووفقاً للقانون تتم محاسبته على جرمه، وبناء على ذلك قررنا إعدام جعفر باشا، والقرار سوف ينفذ بأسرع وقت. معناها السلطان انبسط كتير بالحفلة. ايه، وعطى ألكسندرا المنديل البنفسجي. البنت رقصت رقص وهزت هز مو معقول. عن جد فاجأتني. أتريا مخبية مواهبها. بما أنه المنديل البنفسجي طلع من نصيبها، علموها ولا تقصروا معها. جهزوها منيح لهالليلة وما بدي مشاكل. أنتي ألكسندرا؟ إيه أنا. على الحمام؟ لا، الحمام بعدين، هلأ في عنا شغل. تعي معي. جاهزين بوستانجي باشا؟ ايه جاهزين. الجلاد كارم عم ينتظر الأمر للتنفيذ بعد إذن السلطان سليمان. استغفر الله، استغفر الله، ارحمني يا ربي، ارحمني يا ربي، يا ربي دخيلك، دخيلك. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسوله وعبده. يا الله. اها، هذا اللي كان ناقصنا، رسول الفنديك. اتأخرت وراحت عليك هالتراجيديا. يلا لمي هدول وحطيهم بالصندوق. يلا شبك عم تطلعي فيني؟ متأكدة؟ إذا ما عجبك منجيب لك شغل على كيفك. حطيهم منيح يا ألكسندرا. يلا امشي قدامي. هاي المرة مين؟ هي مرت السلطان سليمان، السلطانة ناهد دوران. أخذتوا منه السلاح؟ رسول جمهورية الفنديك توماسو موشونيغو. شيكونغا تريانو. باسم الدوق وباسم جمهورية الفنديك أهنئ السلطان سليمان السلطان العاشر سلطان الدولة العثمانية، ونتمنى أنه تستمر العلاقات بين البلدين كما في الماضي، وأن تكون العلاقات احترام متبادل. مولاي السلطان، يا ترى رح تقبل هالأماني؟ كل أمنية ما بتحمل العداوة والفتنة فهي مقبولة، طبعاً بشرط يلتزموا بوعودهم ويحترموا عدالة دولتنا، وإلا Il sultano ringrazia io vos tantiore. Durante quel Siberio de نحن ممنونينك لهالقبول. شارتيكو أي سلطانو سليمانو أتيتسو ميلوريني بابا لانكي دي أنتيتاليو مولتي بوكي فينيسيا منينكا سيبوري منسي سيسيال لانوتريسيسي جوسيريسيا. Ho capito, ma come mai li parla così bene la sua? Alla mia madre legua, mia madre Venezia. سألوا يا برغلي، شارك لين فرانسوا امتى رح يبلشوا الحرب؟ ومين رح يعلن حاله انه هو القيصر؟ والفنديك رح تكون بجنب مين؟ كادرين ايسياريه. السلطان ما لازم يحكي مع رسول من دون وسيط، هذا ما بيجوز ابدا. سيديكنزيا كولاريتي سارا فينيسيا. Dio decais questa guerra di mondo. عم بيقول معاذ الله يكون في هيك حرب ونضطر نوقف مع او ضد حدا من الطرفين يا مولاي. شركلين بده يكون امبراطور روما المقدسة، وطبعا بيتمنى اليوم قبل بكره يبلش هي الحرب. ما راح يكون في حملات صليبية لأنه الدرس اللي عطيناهم إياه كان قاسي. كالي كوينتو ولي أسري الامبراطوري. إبراهيم شو له شغل بهذا المجلس؟ كيف بيتدخل بالحديث؟ فعلا قليل أدب. شو هالوقاحة اللي عنده؟ هي الوقاحة اللي عنده من وراء السلطان. طبعا الصليبيين رح يتقاتلوا بين بعضهم، وانتم الممالك الصغيرة ما رح تقدروا تتحدوا إيطاليا وراح يبلعوكم. قوتكم الحقيقية بفنديك ونابولي وفلورنسا متراجعة. التجارة ما بتحمي الحكم أبداً. بدكن جيش قوي لتكون تجارتكن قوية. Noi sappiamo bene quanto forte sei, Sultan. نحن بنعرف منيح قوة جيشكم فخامة السلطان، وبنعرف إنه العثمانيين هن أسياد التجارة بكل أرجاء الشرق، بالإضافة إلى إنه طريق الحرير والبهارات بتمر من أراضيكم. طيب، تجارة الغرب اللي جاية عبر البحر رح تمرق بأراضينا، والبحر الأبيض المتوسط رح يكون تحت مسؤوليتنا. وين كنتي؟ كنت عند مرته للسلطان. انتي جنيتي أليكس، والله بيموتوكي، ليش لا تروحي لعندها؟ رحت قلت لها اطلعي فيني منيح، انسي انك مرته للسلطان سليمان، ومن اليوم ما رح كون خليلته لليلة، بالعكس رح كون لألف ليلة وليلة، والسلطان سليمان رح ساويه خاتم بإصبعي. انتي انتهيتي أليكس، بكرة إذا عرفوا والله رح يرموكي بالبحر. لك انتي شو مفكرة حالك؟ شو هالجنان هاد؟ كيف بتساوي هيك؟ هي طلبت تشوفني. شو بكي؟ شو بكي خفتي؟ وليش ما خاف ألكسندرا؟ انتي عن جد وحدة مجنونة وما فيك ليش لهلأ ما رحتي على الحمام يا ألكسندرا؟ رح يصير المسا ولسه لهلأ ما جهزتي، روحي. يلا يا بنات كل وحدة على شغلها. ليش هي معلم؟ شالات من الحرير الهندي، قرب وتفرج، اتفرج ببلاش. يعطيك العافية. قربوا لهون، قربوا Dio risponde la consua Joshua. Lovisor or formazione libisce sor mercato. Diro bracato or porto. Hey, vediamo cosa personality di artice sultano. لو شفت جعفر آغا وقت اللي أخذوه ليقطعوا له راسه، حالته بتصعب على الكافر، ما كان له حيل يمشي، منتهي على الآخر. ايه، كل واحد فينا بيحصد نتيجة يلي زرعه، هي العدالة الإلهية. لا أمان العدالة الإلهية، قول عدالة السلطان سليمان. طلع كيف بس استلم الحكم طير له راسه لجعفر. ايه والله معك حق. رسول الفنديك وصل وقتها وكان حيموت من الخوف. سنيور موشونيغو، تفضل خلينا نشربك شيء. شكرا مهرج ناسوها فندي، عندي شغل مع جوشوا فندي. بالإذن. طبعا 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 لازم تروح لعنده لأنه المال بجر المال. مين نحن قدام الصراف اليهودي؟ ها، شرفتنا يا مسيو توماسو، شو فيني أخدمك؟ مرحبا سينيور جوشوا، كيف الشغل؟ كيف السوق؟ ما شاء الله ما شاء الله، منيح كتير. بعد ما اجى السلطان الجديد الحمد لله صار في بالسوق رزقة كبيرة والخيرات عم بتهل علينا. الله يخلي لنا السلطان سليمان. ألكسندرا قالت رح تكون خليلته لألف ليلة وليلة وتخليه خاتم بإصبعها يا درة؟ إيه هيك قالت يا مولاتي. سمعت هالحكي بإذني. طيب فيك تروحي انتي وخلي لي عيونك على هالمتمردة. أنا بعرف شلون ربيها. ناديلي لناحية دوران. Bodua antrua sentiato, Beritkia أنوشكا بروشكا ديدي تريسي بول. وافق السلطان سليمان على أن يراني، وكانت مقابلة جيدة. هو شاب وسيم وله عينان ثاقبتان توحيان بالحزم والقوة. يختلف بهدوئه وثقته بنفسه عن والده القاسي ذو المزاج العصبي. قسامته النبيلة تدل على نسبه العريق. صحيح أنه استلم الحكم منذ فترة قصيرة، ولكنه اتخذ قرارات جريئة ونفذها، واستطاع كسب محبة الناس. ولكن هناك شيء غريب، أنه يتعقب عالمنا عن كثب. وقد قال بخصوص علاقة فرنسا وشركلين ما يلي: سوف تنشب الحرب بين الطرفين، ونحن من سيمتلك البحر الأبيض. مشروبك مولاي السلطان. يمكن هالليلة يتغير قدرك، والمفروض تتصرفي بإخلاص وتفاني مع مولاي السلطان. لبرا لبرا. استني. Thank you.